Bon يعني باش يكونوا d'accord، ملي كنا صغار، ملي كانوا والدينا يدونا عند الحفاف، le principe تاع الحفاف انه تدخل تنقص شوية شعر تعاود تخرج. يعني كيما حنا والدينا بكري كانوا يدخلوا عند الحفاف هذا، زعما بابا كي يحب يكون حطه حطه يضرب coupe زعما بسيشوار، شغل تاع بكري، زعما غير بسيشوار هكذا، هذا ال maximum تاع الحطه. يعني en tout كي يطول عند الحفاف ربع ساعة maximum. يعني انا par exemple لو كان نحكي لك على خوالي ولا نحكي لك على بابا الله يرحمه، عند الحفاف كانوا هكا شغل زعما شغل راجل ويحب. السلام عليكم، جيت نحفف في حبيته. راك ليلو يا صاحبي، واش هاد الحطه ولا تخدم وليد président؟ ياك راني نخدم في ساعة هذا نكتب براوات بال dactylo. اليوم لابد ولات عندي وليمة، راح نتلاقى مع المخلوقة ديالي. راك تعرف واش دير لي، نقص لي شوية هكذايا ودير لي وحدة coupe à la brosse. لا الله ياه. شوف دوك نخبطك ال coupe تاع الفيس راك تخرج هبلي يا صاحبي، ريح ريح. بارك الله فيك عمي كلي، خرجتني ماماي الشمع يلمع يا صاحبي. Mais دوكا ça a changé، ما تمسخش بيا. دوكا ولا الراجل، bon كاين واحد الفئة من الرجال كي يدخلوا عند الحفاف يا صاحبي، كي يدخلوا عند الحفافه يدخل يا حبيبي. Bon je suis d'accord، الوقت تبدل، ال coupe تبدلوا يا خويا. تحب تدخل ضرب coupe، ضرب produit هكا خفيف خفيف ظريف، معليش. تحب باش تدخل خويا 8 تاع الصباح تخرج على 8 تاع الليل مع الحفاف، نص ساعة وانت عند الحفاف، واش بيه جد؟ دوكا انت راجل ولا؟ خلونا بعدا ما تزيدوش عليها. Non non، تلقى السيد دخل الحفاف شعره حرش، كي نقول لك شغل هيمونه، شغل تاع كبش، معليش شعرك حرش تاع راجل. 4 سوايع من بعد السيد يخرج يزغد في الشوش، الله الله، إيه والله دخل سليم خرج سليمه. Mais c'est pas possible شوية والله، والله العظيم دعوه بدات تولي تخوف. ما تلقاو زعما في العراس كيف كاش يشطحوا زعما بشعرو وين مولاتي يا لالا، ايه مولاتي. والله انا كاين des gens كان من كون على الحفاف، يعني يشوفهم كي يدخلوا واش عجبك، تلقى زعما même كي يخرج بديك ال coupe تاع ماريا كاري زعما تكون زعما يرجلوا شغل زعما يا خواني مسؤول اخو. المهم انا شفتهم مرفت صراحة كان الحفاف هذا واش على بالي. السلام عليكم راسيم، واش راك خويا؟ Ça va حبيبي؟ علاش راني لابس هكذا؟ ما تمسخش تكسر لي ليسير ديالي، حشمت نخرج بشعري هكذا. كان المهم coupe كيما نضالي خاطر راحت لي كيراتين، شو دير لي kératine، défrisage، sérum sérum sérum، parce que شغل شعري بسرعة، sérum sérum، les pattes نقصهم لي بالخيط، ومن المملح نحيا لي بالخيط القط، الحواجب الله الله لقطوهم هكذا، لقط لنا الحواجب، ودير لي بالفوق coupe تاع نيمار وسبخوا لي بالاصفر. ولا نقول لك حاجة، دير لي شوشه تعرف رجليني هكذاك، بعد défrisage، nettoyage de peau، ما تنساليش ال masque ال masque ال masque، bain d'huile ان شاء الله. معليش كمل لي 10 تاع الليل، معليش هكذا bain d'huile، ومن بعد غير تكمل دير لي la crème هذيك اللي هنايا، ومن بعد تعرف attaquer نحو الشعر باللازير. لا المهم خرج حاجة شابه وخلاص. Y a pas de problème. Donc on va dégager على ال côté، دير لك un balayage من الفوق ها، و je pense دير لك une couleur، دير لك un blond، un blond cendré. الله الله، هيا اقعد اقعد اقعد، اليوم تخرج. سمح لي راسي، بارك الله فيك خو. Oh là là، خرجت لي la chichi، بارك الله فيك خو، vraiment مسخر vrai، الله يبارك. شحال قلت لي جات؟ مليون و400 برك، والفات 2 ملايين و500. اي ما درتليش هذاك bain d'huile تاع la vapeur باش نروح les points noirs، خرجتني vraiment. اسمع، ما تشوف تصاوري فيسبوك ها فوفو la chichi، اسم تاعي تلقى. يعطيك الصحة. دا رجال، شوف شغل coupe شغل تاع رياضة غير تاع رجال. احنا نحبو coupe تاع رجال خو، ليك المسخر خو تاع تورا يا والله يا مدامتي حتفرح خو. والله دوكا مدامتي كي تقعد معايا تحس روحها vraiment مع صاحبتها، مع صاحبها، يعني نحامي عليه هذا خو. انا والله كي تنرفا هكا زغت شوشتي اللي يجوا يجريسيونا كاع يهربوا خو. Merci beaucoup حبيبي. لا لا، احكي لي دوكا كي نخرج من البحر كي نزغت شعري خو، الله تشيتشي خو. بابا يفرح كي يشوفني هكا، بابا يموت باللحم ويتشوك، انا نعرف وش. Merci beaucoup خو، ليك خو. اسمع، اجوتيوني فوفو la chichi، فوفو la chichi، داير تويتي واقف قدام. المهم dans tout ça l'équipe، حنا درنا هاد la vidéo باش نضحكوا ونقصروا ونحكوا خاطر، mais un message في هاد la vidéo هو شنو يا خويا؟ دير coupe، دير peau، اني معاك، y a pas de problème، mais ما تزيدوش عليهم شوية. السلام عليكم.